كيفاش كان السي فوزي رد فعل ديال الاسرة والمحيط اللي اغلبية ولا الدرب، لان مدينة قديمة اغلبيتهم وداديين، كيفاش هما تفاعلوا مع التوقيع ديالك الرجاء؟ واش تقبلوها ولا كان شوية؟ لا، كان متقبلينها. لا، انا من اسره كلها كره، كلهم كيلعبوا الكره، وماشي غير انا هو الاولاني اللي غادي نمشي للرجاء من المدينة القديمة. فكان قبل مني صراحة ماشي قريب من المدينة القديمة هو دريس عشا، بشير، هادو كلهم لعابه soi-disant راه كيجمعوا، حيت المدينة القديمة راه ماشي غير هو السور، المدينة القديمة راه هو امتداد، راه هو كاع الناس كنتعرفوا بعضياتنا. واللعابه، وكاينين اللعابه اللي كينتميو للفريق مثلا بورغون وراه كيلعبوا في الوداد، ماشي غير لابد ما يكون. وهذا عاوتاني ارزاق الانسان، ما يمكنش الانسان يحرم رزقه على الميول ديال الحب ديالك للفريق ديالك. واخا نكون انا soi-disant، انا ماشي القضية ديال ولد المدينة automatiquement راني ودادي. الاعمام ديالي والاسرة ديالي كلهم لعبوا في الوداد وكانوا من المؤسسين ديال فريق الوداد، ولكن القدر والخبز ديالي وحتم عليا والمستقبل ديالي، خصني ندير المستقبل ديالي، وجات الفرصة باش نلعب فريق الرجاء ولعبت فريق الرجاء، وكان فيها الخير عليهم وعليا. وهذيك الوقيته ما كانش تعصب بزاف، كانوا ولاد درب السلطان اللي لا، ما كانش التعصب. اللي لعبوا الوداد وما كانش مشاكل. لا بالعكس، كانوا حنا اللعابه بعضياتنا، ما كاينش هذا التعصب هذاك. ما كانش في هذاك الوقت. ما كانش. الجمهور في الديربي كان كيجلسوا مخلطين، ما كانش. هو نقول كانوا كيمشيو بجوج، وهذا كيبغي الوداد وهذا كيشجع الرجاء، وكيجيو معانقين في العشيه، وحتى حنا اللعابه بعضياتنا راه ما كانش ديك التشحنات.